هذا هي انا جا طبق، باع شلون طبق. هاي بالكاميرا المقابلة، هذا رقم السيارة ذاك هو مبين كلش واضح. شوف حجش كبره ايش قده، بالقوة يمشي، بعد له 3 ايام هو يموت. هذا شو حتقول لربك؟ ما تقول له شو حتقول لربك؟ تقول له عجبني القفص وبكته. هذا وجهه كل زين مبين. باوع باوع باوع، انتبه عليه، انتبه عليه، انتبه. هاي الحرامية كثرة. شنو الباب رحمة الوالدة يقلوه. هذا رقم السيارة. هذا الحين نشر على الكرة الأرضية، العراق كلها راح يشوفها. هو بعد له 3 ايام ويموت. هذا شنو موزيك؟ شنو هاي العالم؟ العافية. خلينا نصوره شلون راح يطلع. ذاك ولا يمه، يعني متعلم خبرة، يدري ماكو احد. هو كله قفص قيمته 8000 دينار. هذا هي انا جا طبق، باع شلون طبق. هاي بالكاميرا المقابلة، هذا رقم السيارة ذاك هو مبين كلش واضح. شوف حجش كبره ايش قده، بالقوة يمشي، بعد له 3 ايام هو يموت. هذا شو حتقول لربك؟ ما تقول له شو حتقول لربك؟ تقول له عجبني القفص وبكته. هذا وجهه كل زين مبين. باوع باوع باوع، انتبه عليه، انتبه عليه، انتبه. هاي الحرامية كثرة. شنو الباب رحمة الوالدة يقلوه. هذا رقم السيارة. هذا الحين نشر على الكرة الأرضية، العراق كلها راح يشوفها. هو بعد له 3 ايام ويموت. هذا شنو موزيك؟ شنو هاي العالم؟ العافية. خلينا نصوره شلون راح يطلع. ذاك ولا يمه، يعني متعلم خبرة، يدري ماكو احد. هو كله قفص قيمته 8000 دينار.